السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقاتنا التعليمية. حلقتنا اليوم هي الأولى، سوف نتطرق من خلالها إلى درس من دروس لغة البرمجة، وهو الألغوريثم، أو كما يطلق عليه باللغة العربية الخوارزمية. بطبيعة الحال حلقة واحدة لا تكفينا، لهذا سوف نقسم هذا الدرس إلى مجموعة من الفيديوهات لكي نشرحه من الأول إلى الآخر. ولكي تعم الفائدة، المرجو منكم نشر فيديوهاتنا عبر المواقع الاجتماعية وزيارة صفحتنا الفيسبوكية والنقر على زر لايك والاشتراك في قناتنا اليوتيوب. إذن فرصة ممتعة. الالغوريثم كنسمعوه بزاف في الديبي ديال اي فورماسيون، سواء كنا دايرين ريزون انفورماتيك ولا ديفلوبمون انفورماتيك ولا اي فيليير متعلقه بالدومين انفورماتيك. Bon, c'est quoi ça, définition d'un algorithme? C'est une suite logique d'opérations permettant d'arriver à un résultat déterminé. يعني مجموعة من الخطوات المتسلسلة المنطقية باش كنحصلوا على واحد الحل نهائي للبروبليم اللي عندنا. يعني ناخدو واحد شيما جينيرال. الاول كيكون عندنا واحد البروبليم، ابري كنديرو له واحد الاناليز، ابري كنخرجو بواحد السوليسيون مزيان اللي هي منطقيه بطبيعه الحال. ناخدو واحد اكزامبل باش نفهمو اكثر. الاكزامبل ديالنا متعلق بلا كويزين اللي هو فيغ اون كلاص. باش نصاوبو واحد الكلاص خاصنا واحد المتطلبات اللي هما لي، شيكولا اي سكر. باش نحصلو لا كلاص خاصنا نفوتو دي زيتاب. étape 1 fait bouillir le lait. étape 2 ajouter le chocolat et mélanger. étape 3 laisser refroidir. et résultat final glace réalisée. مزيان، يعني لا كلاص ديالنا باش وجدناها فتنا بهاد المراحل. لو كان ما يكونوش هاد المراحل ما غاديش نفوتو وما غاديش نحصلو على لا كلاص ديالنا اللي بغينا. ناخدو واحد اوردر سبيسيال ديال الالغوريثم. في الاول كنديرو لو نون دالغوريثم، في البدايه نتاع اي مشكل كنديرو لو نون دالغوريثم. ابري كندير واحد ديكلاراسيون دي زوبجي فاريابل اي انسي دو سويت. ان شاء الله لي فاريابل غادي نشوفوها في الحلقه الثانيه ديالنا. ابري نديرو دي بي، وفي وسط دي بي والفا نديرو انستركسيون. لي انستركسيون اللي كتكون فيها لير، اكريغ، افيكتي. في الاخير كنديرو فان. مزيان، ناخدو كذلك واحد ليكزامبل باش نفهمو اكثر. ليكزامبل ديالنا غادي يكون شويه ملموس. ليكزامبل ديالنا اش كيقول؟ écrire un algorithme qui nous permet calculer la somme de deux nombres. يعني غادي ناخدو واحد الالغوريثم اللي غادي يجمع لنا دو نومبر، لا سوم دو دو نومبر. مزيان، كيف ما قلنا من قبل نعطيو في الاول لو نون دالغوريثم. مثلا انا درتو كالكولي، شي لو شوا بغيت تعطيو لا سوم عطيه لا سوم اللي بغيت. ابري كنديرو الديكلاراسيون ا بي اونتي. علاش اونتي؟ عندنا اعداد صحيحيه طبيعيه، بين قوسين درناها اونتري. علاش اونتري؟ لان اليوتيليزاتور المستخدم هو الذي يدخلنا الأ و بي، القيم نتاع الأ و بي. مزيان،
ابري درنا ريزولتا درناها سورتي. على سورتي لان البروغرام هو اللي يخرج لنا الريزولتا نتاع او بي المجموع نتاعو. مزيان دي بي افيشي اونتري ا درناها ما بين التشويشيوات. علاش؟ باش ظهرنا ميساج اونتري ا. مثلا الى حيدنا اونتري ا درنا بونجور غادي يظهر لنا بونجور، يعني كيف ما راه اونتري ا. مزيان ادخلنا كيما ها ليغ ا. ليغ ا ليوتيليزاتور كيف ما قلنا ليوتيليزاتور هو اللي دخلنا ا القيمه نتاع ا. مثلا انا ا غادي ندخلها 5، غادي نعطيها القيمه نتاعها 5. مزيان الا ما دخلش اليوتيليزاتور ا راه ما غاديش يفوت الافيشي الزوج، خاصو ضروري يدخل ا. مزيان افيشي اونتري بي كيف ما قلنا تافيشي لنا ميساج اونتري بي كيف ما هي تكتب اونتري بي. اليوتيليزاتور يدخل بي. مثلا نعطيوها 10، الاولى اعطيناها 5، الزوجة بي عطيناها 10. ابري كنديرو واحد لافيكتاسيون اللي هي ريزولتا اللي ذكرناها من قبل، كنافيكتيو لها ا بلس بي، يعني المجموع نتاع ا بلس بي. يقدر بغيت دير بحال هكا، بغيت نديرو لا سوميني اس وهنايا نبدلو الريزولتا لحقاش نوليو نديكلاروها اس، لا نديكلاروها كبيرة. مزيان كما ا بلس بي افيشي ريزولتا. علاش ريزولتا؟ خاصنا نمسحو ريزولتا ونديرو اس، نديرو اس كبيرة لأن رانا خدامين بالكبيرة ماجيسكيل ماشي مينيسكيل. لاحظتو افيشي اس مدرناش ما بين التشويشيوات. علاش؟ باش ظهرنا غير القيمة نتاع اس ماشي اس. كون درنا هكا كون تشويشيوات هنا كون درنا تشويشيوات وهكا تشويشيوات غادي تظهرلنا القيمة، تظهرلنا اس ميساج، يعني ماشي يحسبنا ا بلس بي، حقاش حنا بغينا القيمة نتاع اس، يعني هي اللي هي لاصوم. مثلا قلنا هنا قبيلة قلنا 5 وهنا 10، ظهرنا اس هي 15. في الأخير كنديرو نفهم. مزيان حتى الآن كلشي مفهوم. ندير واحد الشيما جينيرال دان الغوريثم. كنديرو الغوريثم، كنديرو لو نو ديالو كيف ما قلنا، كنديرو ابري كنديرو ديكلاراسيون ديكلاراو لي زوبجي ديالنا، ابري نديرو دي بي، ما بين الدي بي والفا كنديرو لي انستركسيون العمليات اللي غادي نحتاجو. مزيان حلقتنا اليوم سالات. شكرا على متابعتكم لهذه الحلقة. نلقاكم في حلقة جديدة ومفيدة من حلقاتنا التعليمية. إلى اللقاء وكونوا في الموعد مع حلقة قادمة. إلى اللقاء.